عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما وعدتكم به البارح، اليوم عندكم مذكرات خالد نصار، جنرال خالد نصار، اللي كتبها ونشرها في سنة 1999. ولما أنا استغليت هذه المذكرات في مافيا الجنرالات، لا مافيا دي جينيرو، راح كتب مذكرات أخرى باش يمحي بها هذه، ولكن هذه طبعت وطاحت من يديا، سي تيرميني، استغليتها. الشيء اللي ذكروا هنا كامل ما ذكروش في المذكرات الجديدة تاعو، ريمودلي. ما يقدرش نزار ينكر هذه المذكرات. هاو الغلاف تاعها قدامكم شوفوه. مذكرات طبعت في دار نشر الشهاب في باتنا عند سي قرفي. إذا كان واحد مازال عنده الشك، هاي ليك لاباج دو غارد وين مكتوب الميموار دو جنرال خالد نزار بريفاس دو علي هارون. خدم عنده علي هارون ديما يكركر فيه بارتو، حتى التريبيونال تاع سويسرا كركرو ودار فيه مسكين. اللي ينكر عنده شك نزيدو نعطولو هاد الصفحة يشوفها مليح، يشوف فيها لو نيميرو ISBN وفيها لا دات دو ديبو ليغال 4 تريمستر 1999، السداسي الرابع سنة 99. نعم، باش ما نطولش عليكم نروحو ديراكت نبداو من الأول. شابيتر 1 الفصل الأول يقول: أ مون بيغ كي ما تو دوني، إلى والدي الذي أعطاني كل شيء. صح، باباه عطالو كل شيء. باباه عطالو تاريخ انه قضى 15 سنة في عسكر فرنسا وجاب فيها 2 ميدايات. يتشرف بهم، هذا يفتخر بهم سي نزار. باباه دخلوا ليكول تاع لي زونفون دو تروب. باباه ما خلاش يقرا مع العرب المقملين، وهو يقولها ماشي انا يعني تصدرك بعد نقراهم لكم صفحه صفحه. مع العرب المقملين دخلوا يقرا مع ولاد الكولون، سمعت، وبفضل باباه ولا سيرجان عند فرنسا، ومن بعد استفاد من لا بروموسيون لاكوست وكذا. هذا دونك ماهوش نكر خير لباباه نصار، يشوف الخير لباباه. باباه يعني ودارلو كان ماشي هذاك ما كان يلحق ميس لا ديفونس جينيرال ماجور، يذبح بالريشه ويذبح ويقتل ويهجر. المهم، سي نزار في هذه الصفحه 19 يقول، يعطينا تاريخ ميلاده 25 ديسمبر 37. سدوا مليح هذا التاريخ باش من بعد راح نكشفوا الاكاذيب تاع نزار على هذا التاريخ تاع الميلاد تاعو، على لا كارير تاعو، تناقضات. لأن نزار يتناقض في صفحة واحدة تلقى 2 كذبات. لما نقول نزار كذاب مانيش نسب فيه، أنا نعرض في الشيء كما هو. نزار كذاب، نزار في مونتور، سي ان كونستا. هذا ما لاحظناه، هذه ملاحظة. لاحظوا أنه نزار يكذب وتشوفوا من بعد. المهم، سي نزار يقول في الصفحة 20 أنه باباه يقول: مون بير دو سون برينون رحال venait de terminer son service militaire. كمل الخدمة العسكرية. الخدمة العسكرية شحال فيها؟ عام ونص، عامين. درك نزار يعطينا الخبر شحال باباه جوج في العسكر، سيرفيس ناسيونال، سيرفيس ميليتير. La seconde guerre mondiale battait son plein. Il s'attela à un petit commerce, se mit à l'élevage. دار الكوميرس، دار كذا منا. المهم يحكي حكاية باباه ونجو للرسمي. باباه كان يزوخ انه كان في الفرنسي وعنده كذا وعنده كذا، دوك بعد يقولها.
يقول لك faisant contre mauvaise fortune bon cœur, il se fit employer par la commune à titre temporaire. يعني باباه راح يخدم في لا كومون بصفة مؤقتة بالصفة عليه، يعني راح محتم عليه باسكو كان محتاج دراهم كذا كامل، وجاتو شغل طايحة كي راح يخدم في لا كومون لأنه هو خدم فرنسي. دونك غادي يقول لك faisant contre mauvaise fortune bon cœur، ما عليه. بعد يقول لك كومبل دو ديليزا، يعني شوف وين وصلت بيه الحالة، comble de délision. Pour lui, qui fut sous-officier, titulaire de la médaille militaire et de la croix de guerre, et qui passa 15 ans dans l'armée française. Service militaire fait 15 سنة، c'est نزار. ها يقول لكم انا راه في صفحه واحده entre deux paragraphes. شوفوا مليح الباراغراف الاول يقول venez de terminer son service militaire، والباراغراف الثاني يقول بابا ضرب 15 سنه عسكر وخرج سوز اوفيسي سيرجان، مات افيك دو ميداي ويفتخر بهم. يفتخر بهم. انا نقول لك comble de dérision، يعني sur le comble de la dérision tellement طحت به vraiment. شوف pour lui qui fut sous-officier titulaire de la médaille militaire et de la croix de guerre et qui passa 15 ans dans l'armée française. جاتو طايحة يخدم في الأرض يقول لك aidé par un autre emploi il avait pour tâche la réfection de la voirie et l'entretien des écoles. ماشي بصح هو جاتو طايحة. نزيدو نروحو شوية للقدام. تصون الكتاب هذا كاين اخوان قليلين بح هادشي مباح طاح بين يدي هشام عبود راه يزدي بيه و سافا با نو. الوغ يجي على المدرسة تاعو صفحة 23 يقول j'entrais à l'école tardivement, j'avais 8 ans. La guerre avait poussé les écoles à fermer. La guerre, mais c'est la guerre d'Algérie, الحرب التحرير، لا c'est la guerre la deuxième guerre mondiale. الحرب لا. يقول أنا دخلت المدرسة متأخر على سن 8 سنين ماشي على 6. واش من مسيد يقول لك j'allais à l'école indigène qu'on appelait l'école الفوقانية car perchée sur les hauteurs du village. مشى ليكول انديجان. ليكول انديجان هادي انا بابا الله يرحمو السيرتيفيكا ديتود بريمير تاعو الشهاده الابتدائيه، شهاده الدراسه الابتدائيه تاعو شابه مشبحه وكذا مكتوب فيها سيرتيفيكا ديتود بريمير بور انديجان. سيرتيفيكا بريمير بور انديجان. وقصتها قصه يجي نهار نحكي كيفاش بابا جاب سيرتيفيكا بريمير تاعو وكيفاش دار كيرا بابا على كان مدابزي وما استناش 54 باش دار الثوره من 45 من 1845 وقبل، يعني باش السي نزار يعرف بلي الناس ما تستناش حتى يدزوها. بون المهم قال لك j'allais à l'école indigène qu'on appelait l'école Fouqania car perchée sur les hauteurs du village. Il me fallait marcher 2 kilomètres pour y arriver. Les enfants des Arabes que nous étions étudiaient la tête rasée par crainte de propagation des poux. Les conditions étaient très difficiles. يقول نزار باش نوصل ليكول هذيك اللي جات الفوقانية يلزمني 2 ساعة مشي. وزيد يقول لك هاد ليكول تاع لي زانديجان الدراري كاع قراو فراتس يحفولهم بولا زيرو باش ما ينتشرش القمل لأنهم كانوا مقملين. ومن بعد شوفوا وين راني متراسي يا جماعة. هيا هنا يكشف روحو نصار. Je pus rejoindre la seconde école 2 années plus tard, mais je ne sais si cela avait été rendu possible grâce à mes efforts
ou parce que mon père avait servi dans les rangs de l'armée française. Il est possible que les deux raisons aient concouru à mon inscription dans une école réservée aux fils de colons. ترجم الإخوان اللي ما يحسنوش الفرنسية. يقول قدرت نلتحق بالمدرسة الثانية، حشم يسميها على الدخلة، المدرسة الثانية عامين بعد ما دخل، يعني كان عنده 10 سنين، على 10 سنين دخل المدرسة الثانية هذه. يقول وما على باليش وعلاش قدرت ندخل، اسكو على خطراكش درت انا مجهودات، ولا اسكو على خطراكش بابا خدم في الجيش الفرنسي، او بالكش في زوج العوامل هادو في زوج ساعدوني باش ندخل المدرسة تاع شكون؟ تاع ولاد الكولون. هو يكتبها dans une école réservée aux fils de colons. الوغ هادي تاع يتسائل وعلاش نزار ما يقدرش يقول بلي كان يقرا باسكو يقرا مليح، راح ليكول تاع ولاد الكولون ما كاش منها، ما كاش يقرا مليح، ومن بعد نشوفوا باللي كي راح ليكول تاع الكولون ما قدرش يتبع، ولاو كانت شيخه تقريه تعطيلو ساعتين كل يوم، تعطيه لي زور سوبليمونتير تقريه، ومن بعد كي راح ليكول دي زونفون دو تروب ما قدرش يكمل، في نص الطريق بعثوه يدير فورماسيون تاع سيرجان. الامور تكون واضحه، يخدم على السكري. بون انا راني سبقت شويه في الاحداث. يقول لك في الصفحه 23 après 4 années d'études je réussis à passer l'examen de la 6e. 4 années d'études وين؟ عامين في ليكول الفوقانية وعامين في ولاد الكولون، وتجوز ليكزامان 6e. نشوفوا واش كتجوزو. بون من بعد يحكي على المعلمين وكدا واكسبسيونيل وملاح وكدا وكامل، ومن بعد يجي يحكي على مادمازيل كالفيير اللي هو ضعيف ما يقدرش يتبع لا غالبين ريان دون لو كومباس، ولات قال لك elle était persuadée que j'étais en mesure de passer l'examen، كان قادر يجوز l'examen. واش دارت؟ قال لك elle m'aida pour cela، elle me prenait chez elle après l'école et me donnait des cours supplémentaires. Cela prenait environ 2 heures par jour. ساعتين كل يوم تديه عندها تقريه باسكو الله غالب عليه. اي سي ايفيدامون يروح باباه وكدا يا مدام سيفو بلي يا مدام. المهم moi j'ai travaillé l'armée française, moi j'étais comme ça, j'étais mon fils il va travailler l'armée française aussi. لا علينا. الوغ يقول لك كي داروا لي زيكزامان هادو، قالت في سريانا كاين زوج اللي قدروا يكملوا يقراو خارج الفيلاج. كان واحد لو فيس دان بيزان ايزي اي moi même. De tous les élèves de Seriana, seuls 2 avaient réussi à poursuivre leur enseignement hors du village. On va donc voir comment qu'il a réussi. Le fils d'un paysan aisé et moi-même. مولد واحد un paysan لاباس عليه، ما قالناش بلي هذا قرا في ليكول الفوقانية، هو لو سول عربي في ولاد الكولون مع ولاد الكولون. دونك هذاك ولد البيزان هذاك قال لك je me souviens que le paysan avait envoyé son fils à Betna où il n'y avait que 2 collèges, l'un technique l'autre moderne. هذاك لو بيزان هذاك القروي هما كاع قرويين، باش كانت عنده شويه على الارض ويلا بعث وليدو لباتنا،
قال لك وانايا بابا ما قدرش يشري له تروسو، ما كان والو لا تروسو لا بونسوار. باسكو اسمع، Mademoiselle Calvière proposa à mon père de m'envoyer à l'école des enfants de troupe qui se trouvait à Miliana avant d'être transféré à Coléa, près de la capitale, pour devenir après l'indépendance l'école des cadets. L'école des cadets, c'était ولاد المجاهدين، ولاد الشهداء، ولاد الشعب الجزائري اللي دخلوها. وانت يا نزار دخلتها en tant qu'enfant de troupe. ما تلصقناش l'école des cadets مع l'école des enfants de troupe. S'il te plaît, c'est نزار ما تخلصش شعبان في رمضان. Les enfants de troupe, c'est l'armée française. على 12 سنة بيو بعثوا l'école des enfants de troupe يرضع البزول تاع فرنسا. فوالا هو يقر بها ماشي انا. Mon père a qui ça بابا قبلك قالت له هذيك الشيخة وعلاش كان جا قال non madame comment moi mon fils il va l'armée française tout jeune comme ça surtout que هو يقول لك باللي التجربة تاعو ما عجباتوش باسكو بعد 5 صاب روحو بزوج ميدايات ويكنس. هذا هو. شوف عربي عربي وتكون كولونيل بن داود فيهاش. alors Julien était reconnaissant. Et non, bien sûr, c'est bien, c'est ça. Tu es reconnaissant pour ton père battre l'école des enfants de troupe. Julien était reconnaissant, quand bien même sa décision avait pour conséquence mon enrôlement sous les drapeaux français pour 5 ans. قال لك يعني هذه راح تنتجع ليها اني راح ندخل الجيش الفرنسي 5 سنين. بركا ما تخرف يا نصار. مقاجي باباك كان مقاجي انت لاحقو وفرحان بروحك ذاك الوقت وستوتي لو سول في سريانة اللي قريت في ولاد الكولون مع ولاد الكولون واللي قريت في الاخر رحت تلبس هذيك لا توني تاع العسكر تاع فرنسا وتجي تزوخ بها في الفيلاج ما نعرفوش وين. بون المهم بعد يحكي حكاية باباه يقول لك باباه il a été enrôlé de force à l'âge de 18 ans, c'était en 1900. اسمع de force à 18 ans اللي داهم نقولوا سيرفيس ميليتير داهم de force. هاي انا النهار اللي شكيت بنزار في التريبيونال تاع باري شكيت بيه رحت عند جوج دانستركسيون قلت له نزار اللي قادر يوصل الملفات تاع الناس كامل يروح يبحث في الملف تاع جدودي مش كوني ام البواقي سي كوني دوار عين الزيتون قليف ام البواقي كي خلقوا ام البواقي باش افون ام البواقي نيكزيستي با يافي دوار عين الزيتون افي قليف الناس تاعي يعرفوها. بون وروح فتش وكان سيب واحد قلت له هذا كان سيب واحد ملي عبود يا بورتير يونيفورم فرونسي 1830 وارواح بريمير غير دوزيام غير مونديال غير تاع الاندوشين لا قلت له انا جو بريزونت مي با زيكسكوز جو روتير ما بلانت باسكو انا علاش سكيت بيه باسكو بعد لا مافيا دي جينيرو وين مرمتو تمرميده كبيره راه خرج كتاب يقول عائله هشام عبود غادرت البواقي بعد الاستقلال لانها كانت تتعامل مع الاستعمار. انا قلت له حاولي كي روح جبد ومن بعد ما قضيت والو باسكو عناش في بلادو انا عند البزوره اللي رضعها نسكي بيه واش لا قال لك يا ولدي حقا جوج دانستركسيون سا لا بلانت هذيك ما عيطلوش في 90 يوم فات 90 يوم خلاص لا بلانت كلاسي درت ابي فاري انا فوكا فاري دراهم مكدا اي لابيل جاو دخلوا كدا منا ما خلانيش ندخل قال لك لازم لافوكا لي يدخل لافوكا جي با باش نضل خسر دراهم على هذاك يما تاع جون باتيست تاع كانال بلوس خسرت على هذا واش هذا
المهم رمتو، بعث لها جوج انسكريبسيون، قالوا سي ماكس من باباك. ما عليه نكملوا مع سي خونا. دونك راح للقريعه، يقول لك كوليا في الصفحه ديما صفحه 25. في الصفحه 25 يقول كوليا tout était fait pour que nous ne dépassions jamais le grade de sous-officier. يشهد عليها واحد. L'administration de l'école usait de tous les subterfuges pour ralentir notre cursus en nous faisant refaire l'année pour une raison ou pour une autre. هو يضل يعاود بعد حاوزوه ما كملش الباك، شكون نورمالمون يكمل الباك ما كملش ميم با التيرمينال، حاوزوه قالوه روح بعثوه لستراسبور، روح دير لي كانت فورماسيون ميليتير، لحق 18 شارف ما بقالوش يزيد يدوبلي 18 يصير روحو مازالو اون كلاس دو كاتريام الى تروازيام، كاتريام لحق تروازيام، سيزيام ا 12 ومن بعد بقى يكركر في الصباط ليه. هيا قالوا طبق ما علينا ما بقاوش. قالك دونك كانوا يستعملوا كل حيل باش ماشي نورمال. فرنسا راح تساعدك باش تطلع ضابط؟ نو جامي دو لافي. ومن بعد يقول لك قد ما نتقدموا قد ما الوعي يزيد بالوضع اللي كنا نعيشو فيه، وكانت الأمور توجد الاندلاع ثورة 54. نحبسو هنا باش نشوفو واش كان موقفو من ثورة 54. هو يكتب ماشي أنا اللي نقول، هو اللي يكتب. واش كان رد فعلو لابيل تاع 56 1956 لما جبها قالهم حبسو؟ اسكو هو مشى ولا ما مشاش؟ اسكو عنده صحابو كانوا معاه في ليزكول دو تروب راحوا ولا ما راحوش؟ نقول كاين اللي راحوا على 15 سنه من بن ناصر عبد الوهاب، على 15 سنه هو يحكي. ومن بعد نشوفوا كيفاش كان يشوف الطيارات بومباردي في الجبال اللي قدامهم، وكيفاش شاف زوج خاوة مقعورين بالرصاص، واسكو هذا الشيء أثر فيه والتحق بالثورة ولا لا؟ فوالا. هذا فيما يخص التاريخ تاع النزار، التاريخ الأسود. مازال طبعا كما قلت مازال السويت، ولكن المسقي الكبير الصح قال راهو جاي. راح نجيبولو لافير تاع شركة تاع الجزائر هذيك اساسي، هذه ما بها الاحتكار. ولكن قبل ما نجيبو اساسي والديون اللي عليها اللي مطرد بالملايير اللي تسالو الدولة، وهرب راح يشري بارتمان في فرنسا وفي اسبانيا في برشلونة وشاري 6000 متر، كاينة المخيرة كاع. أنا شركة إيموال انفستمنت اس ا جات في إيرومبلا كاتالونيا رقم 53 اسكاليي بي في برشلونة. هذه بالوثيقة ثاني، ما كاش تمسخير، بالوثيقة. انتظروها زيد تخرج. وقل للخماسة يسبوا ويديروا السبان، جيب به الوثيقة ما كاش. قال لك وإن جاءتك مذمتي من ناقص فاعلم أنني كامل. وزات موان كو ريان بنزار وروح. شفتكم الناس قاعد تحكي عليكم، راكم تغليو. نزار راهو يغلي ما يرقدش. أنا خايف لا يموت خايف يموت هكذاك يعني بالغلب بقلبه
ومازال ما جاش في الشرع في سويسرا، لانه مازال عندنا رونديفو في سويسرا. المهم مور الكونفينمون هذايا نطلب من الجزائريين باش نروحوا نعملوا وقفه قدام الشركه تاعو في 53 شارع كاتالونيا، ونمشوا له قدام لابارتمون ونطلبوا من السلطات الاسبانيه باش يطلبوا منه منين جاو الاموال، والسلطه الجزائريه يطلبوا منها باش تابعوا بتهمه تهريب الاموال وتبييضها، وكل شيء بالوثائق. انا ما نتلغببش، انا ما نسبش، انا بالوثائق. الصحة فطوركم ورمضانكم طيب. سلام.